شعر وقف هنا يا سلام الله على شعر وقف يا سلام الله على شعر وقف من يا سلام الله على شعر وقف يا سلام الله على شعر وقف ارحموا يا رجال ارحموا يا الله حيهم السلام عليكم احمد ارحبوا يا رجال ارحبوا يا الله حيهم مرحبا مرحبا ما شاء الله يحييكم جانا دعوه من علي العبسي خبرنا الى هذا المحل خارجين العرق بيس الله رحمه حضروا عشر الاف بيض الله وجيه واثنين مشوت واحد قبوه وواحد له استعد قدرت في حدها ومقلت شوف يا المعده الذي بيننا وخير صلاه على النبي واعذرونا اعذرونا مرحبا مرحبا الله يحييكم مثلين الصفا حي الله ربعنا الغاليين الوافين حي الله ربعنا للعلا حي الله زملائنا الشعار والمشايخ الله يحييكم ترحيب المطر الله يبقيكم ولا قصيده لهم يلقاها يحيى ابو غيث الله مساكم الله بالخير مساكم الله بالنور صور لي شايب ما سويت يا ابو سالم شايب واحد واحد انت حقيقه ما عندك الا واحد منا يعلم الله سبحانه وتعالى هذا صحيح يقول سلام يا محفل شيوخ المماره مجمل بالطيب مع فطح الحين النار مشبوبه وهذا وجاره والبنت خولاني وصفر المعامين ريف البني عمه وفتعه الجاره علي نعده من رجال حلاحين بيت الكرم والجود مشبوب ناره بيت ونفس بيت الكرم والتعاليم مدحي لابو سالم عد التجاره لانه رقى حتى تساوى مع زهير ما هي صدف له والله الا شطاره يرد لها ما دور القال والقيل شيخ شيخ الى منه ذكر فلا ماره الكل نعم لها وقبلتك التساهيل وسلام ذا الوجه ابو سالم سلمت صحه لسانك مرحبا بك انت وربعك الله يحييكم ترحيب المطر والسيل مساكم الله بالخير سيف بالنور على كل حال مبروك يا ابو سالم مرحبا بك ونقول في مثل هذا الموقف بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير دعيتنا ما لقينا عذر في الوصول انت وافي والوفاء في محل الوفاء يستوجب حضرنا بقبيله الاعلى انا ورفيقي تاج راسي الشاعر حسين بو نايف نعم بك وبه دعوتك غاليه وانت غالي ولان والله عذر فيك يا ابو سالم وانت تستاهل الحقيقه اتيحت لنا الفرصه ان نحضر مع شعار بني شهر ولكن عثرنا ان نحضر في صف قبيلتنا فليس هناك اعظم ولا اشرف بان تحضر في صف قبيلتك مشرف والحقيقه ما لنا والله وفاء الا بالمطاليق اللي انت تشوفه مرحبا بك على كل حال الاعلى يعرفونك وانت تعرفهم طريق. انت غالي وقصر الكلام ما قل ودل في مثل هذا الموقف للشعر مجال لا هلي لا لا لي لا هلي لا لا الكوف ويدعي والمطالق معذر عنها لو عظم ساقي فالجباير مناصله لا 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 لو عظم ساقي فالجباير مناصله بسم الله الرحمن مبدا لامنا ثم الصلاة على محمد رسولنا في قدر صاحبنا واخونا علي جينا على في صف كامل مجملي صفان مجمل لا بدت زحمة الصفوف رجالهم في مقفى يعدل الولوف
جينا على حسب الوعد في عدد معقول ولا انفلي عزوه تهول وصف رجال متقالهم لا من بدا وزلزل الجبال وقفاتهم تشبه جبال السراه وزود انس انشد وسالوا بالحرام ان تلاقي شهود الكاف ويدعي والمطالع يقمع ذرعا لو عظم ساقي في جباير من صلاه يا لا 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 مرحبا الله يحييكم ترى عيد المطر والسيف الله يحييكم الرد عند الشاعر كنايف مرحبا بكم السلام عليكم الله يمسيكم بالخير بعد كلام الشايب وكلام ضيف الله ما لنا كلام ابو سالم ما نقول الا بارك الله لكم بارك عليكم وجمع بينكم في خير ان شاء الله والله يوفقنا وياكم طاعته ورضاه يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا اهل الجمايل لا تغيب تجمل عنها شروع على العبسين وفي وناصله لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 سلام ما خيب حجيجه على منا يا عبس جينا بعد ما جرس لنا مبروك يا العبسي وحظك علي علي أقولها من قبل نفرد ونجملي حنا لكم مثل المعابر في الصفوف يا شاعر ابن شهر قلبي لكم ولوف شاعر يمثلنا يوفي ويبدع قول أنا أشهد النحز على المدح عرض طول وأهل الجمايل لا تغيب تجمل عنها شروع عن العبسين وفي ونصلة يا لا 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 شروع عن العبسين وفي ونصلة مرحبا يا رب عن آل على الله يحييكم تفضل الاستلام البشوت يا أبو سالم المقام مقامكم واقلط الله يحييكم مرحبا الله يحييكم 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 ال